السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام، JSM بالباش عين نازل ديما مع جديد. اليوم ان شاء الله خاوتي دخلونا كيما كل يوم، كل يوم كاين جديد. ساعة نحط لكم des photos، ساعة ندير لكم des vidéos. نحب نحط des vidéos خير على جال المتابعين تاعنا في القناة تاع اليوتيوب باش يشوفوا كل يوم واش كاين جديد واش ما كانش، الاسعار جديدة يعني مش بزاف كيما يقول لك حبيبات برك، parce que سلعه ما كانش زايدة تخاف تريسكي، ياك ما على بالكم صوت كيفاه. نبداو على ربي ان شاء الله خاوتي. اليوم رانا 29 ديسمبر 2021 باش تكونوا على عين خاوتي. دخلنا خاوتي اليوم ال 8A Redmi 8A، تليفون باهي بزاف بزاف خاوتي، 464 جيجا، هذا ال version 464 جيجا، ال batterie تاعو 5000، السومه تاعو ثاني مليحة بزاف خاوتي، 2 ملايين و350. في les couleurs ثاني، في deux couleurs. دخلنا ثاني خاوتي ال Oppo A54، مسقساوني عليه بزاف بزاف هذو اليامات هذو، او عاود دخل خاوتي 464 ثاني، batterie 5000، في ال couleur هذه ال bleu وفيه ال noir، السومه تاعو 3 ملايين و450. يعني نتمنى ان شاء الله نكون عطيتكم احسن الاسعار. يعني دخلنا ثاني خاوتي اليوم Note 10 Redmi، هذا ال version 5G، هذا 4 جيجا 128، السومه تاعو دار 3 ملايين و650، Redmi Note 10. وثاني دخل ثاني اليوم اللي راهو très demandé ال M12 خاوتي، Samsung M12 في batterie 6000، 464، في les couleurs ثاني، سومه 2 ملايين و950 الف، ما تبدلتش السومه تاعو. l'affaire اليوم خاوتي راهي في ال C21 Y، تليفون باهي بزاف في ال Realme. Realme هذه خاوتي شركة تابعه كيما ال Oppo، يعني الله يبارك شركة تخدم تليفونات يعني ما شاء الله. 4 جيجا 64، batterie 5000، سومه تاعو هبطت شوية، دار 2 ملايين و550. Realme C11 هذا ديما كاين، mais ال prix تاعو بكري يتبدل. 232، batterie 5، تليفون هايل خاوتي، سومه تاعو 2 ملايين و190 الف، C11 2021. ثاني دخلنا خاوتي فيه les couleurs كامله. دخلنا ثاني خاوتي Redmi 9، 28 190 الف، 464، batterie 5000، تليفون غني عن التعريف، بعنا منه الله يبارك خيرات، مشى مليح. فيه couleurs، trois couleurs normalement، هذه ال noir وفيه ال bleu وفيه ال vert. ال A03s دخل ثاني خاوتي اليوم، تليفون ثاني رائع الله يبارك، تليفون نجح بزاف في سامسونج هذا خاوتي. فيه deux versions، 332 يدير 27 150، وكاين 464 يدير 29 190. ها A03s تليفون الله يبارك خاوتي. même ثاني دخلنا ال Redmi 9 version تاع 464 جيجا، هذا مش 232، هذا 464 ثاني ب les couleurs خاوتي، سومه تاعو 23 170. نروحو ثاني Samsung M11 ثاني ودخلنا اليوم 464، سومه مليحة، هذا تاع la Chine خاوتي مش تاع الهند. 464، batterie 5000، السومه تاعو 2 ملايين و950، Galaxy M11 هذا عنده وقت ما كانش خاوتي. شنو ثاني دخلنا؟ دخلنا ال F12 les couleurs ثاني، batterie 6000، 464، الله يبارك تليفون مليح بزاف، فيه les couleurs ثاني خاوتي، سومه تاعو 2 ملايين ثاني و950. رانا غير في 2 ملايين و950 اليوم. l'affaire toujours كاينه خاوتي، Pova 2 464، batterie 7000 خاوتي، تليفون داير حاله، هذا راهو ب 3 ملايين و50 الف، بصح السمانه الجاية راح يزيد، راح يزيد، هذه ديوها من عندي. Essentiel نطولوا عليكم، ماذا بكم partagez la vidéo هذه مع صحابك ومرحبا بكم toujours عندنا JSM بالباش عين نزار. رانا في عين نزار en face الحديقة، في الطريق اللي تدي لسان تيفي. اللي ما عرفش حانوت ولا يدير Google Maps يجيبو عندنا. هيا سلام خاوتي.